السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديدة. في الفيديو هذه ان شاء الله راح نشوفوا كيفاش ننستاليو لو كومبيلاتور تاع سي بلس بلس في لينكس. بون هنايا راني نخدم بلينكس اوبونتو لا فيرسيون 20.04. جو بونس سي لا ديرنيير فيرسيون تاع اوبونتو في لو مومون دونجسترمون تاع لا فيديو. داكور. بون الكومبيلاتور تاع سي بلس بلس في لينكس يسميوه جي بلس بلس. دونك كيفاش ننستاليوه؟ راح نستعملو ان تيرمينال في لينكس اللي هو ليكيفالون تاع لا فينيتر دو كوموند سي ام دي في ويندوز. دونك راح ننستاليو الكومبيلاتور تاع سي بلس بلس فيا اون سيري دو كوموند. راح نطابيو 3 4 كوموند باش ننستاليو او ميم طون نتستيو باللي لو كومبيلاتور سي بيان انستالي في لو سيستيم تاعنا. دونك اول حاجه واش نديرو؟ اول حاجه ننستاليو ان باكاج يسميوه build essential. هذا هو اللي فيه لو كومبيلاتور تاع سي بلس بلس. دونك حطوا هاد لا كوموند سيزيوها sudo apt install build essential. Bon, sudo c'est une commande اللي تقول لينكس باللي واش راح ندير لازم له دي بريفيليج puisque راح نانستالي دونك لازم لي دي بريفيليج. دونك sudo pour demander des privilèges. apt c'est une commande d'installation. كي نقولوا apt install ça veut dire installer واش راح يجي مور هاد لا كوموند. داكور. دونك مش راح ندخل لكم بزاف في لي ديتاي. بور لو مومون طابيو هاد لا كوموند وديروا اونطري باش تبدا الانستالاسيون تاع سي بلس بلس. بون بلوتو الانستالاسيون تاع الكومبيلاتور. بون كيما راكم تشوفوا هنا عندي ما داتش وقت بزاف. وعلاش؟ باسكو سي ديجا انستالي. لازم تكون عندكم انترنت باش تقدروا تنستاليو بيسك هاد الانستالاسيون راح تكون بار انترنت. سينو اذا ما عندكمش انترنت لازم تيليشارجيو لو باكاج تاع سي بلس بلس من بلاصه واحده اخرى وتجيبوه في كلي يو اس بي وتلونسيو الانستالاسيون. داكور. اذا ما عندكمش لو باكاج ديجا انستالي الانستالاسيون راح تدي كالكو سكوند ولا كالكو مينوت سا ديبون على لا كونيكسيون تاعكم. دونك هذه سي لا بروميير كوموند. لا دوزيام كوموند اللي راح تشوفوها راح نفيريفيو لا فيرسيون تاع لو كومبيلاتور سي بلس بلس اللي انستاليناه. دونك راح نكتبو جي بلس بلس فيرسيون. بون واش معناتها هاد لا كوموند؟ تو سامبلومون معناتها راني حاب نعرف لا فيرسيون تاع لو كومبيلاتور جي بلس بلس انستالي. بون كاين ثاني اللي يسميوه الكومبيلاتور تاع سي بلس بلس كاين اللي يسميوه جي سي سي. داكور. دونك كيما راكم تشوفوا لا فيرسيون تاع الكومبيلاتور اللي راهي مانستالي هنا عندي هي 9.3.0. داكور. اذا راكم تشوفوا في هاد لا فيديو في الفيتور يعني بلا كالكو موا ولا كالكو زاني ابري لونسمون تاع هاد لا فيديو بالك راح تشوفوا اون فيرسيون ultérieure par exemple 9.4 ولا 9.5 ولا 10. داكور. دوكا بيسك انستالينا لو كومبيلاتور تاع سي بلس بلس وفيريفينا لا فيرسيون تاعو. بون فيريفينا لا فيرسيون ça veut dire بلي فيريفينا كو سي بيان انستالي. دوكا نروحو نتستيو هاد لو كومبيلاتور. كيفاش نتستيوه؟ نكرييو ان فيشي. داكور. كرييو ان فيشي نسميوه تيست. دونك كيفاش نكريي ان فيشي؟ نستعمل ان ايديتور نسميوه نانو. كاين بليزيوز ايديتور، كاين نانو، كاين جي ايديت، كاين الفيم. تقدروا تستعملوا ليديتور اللي يعجبكم. انا راح نخدم بنانو. دونك راح ندير نانو تيست بوان سي سي. دونك راح يفتح لي هاد لا فيناتر اللي تخليني نكريي او ميم طون نموديفي لو فيشي تاعي تما نكرييه ونكتب فيه او ميم طون. دونك راح انا نحط ان كود تري سامبل في الفيشي هذا. هاوليكم هذا لو كود واش راح يدير؟ راح يافيشي هالو وورلد هذا مكان. داكور. Donc, l'objectif تاعنا هنايا c'est pas d'apprendre le C++, mais c'est juste
d'installer et de tester le compilateur. انا علاش يعجبني هذا ليديتور باسكو فيه هنا لتحت لي راكورسي ميم ماكمش حافظين لي راكورسي تقدروا تشوفوا هنايا برك باش تتفكروهم. دونك انا باسكو كتبت لو كود تاعي واش راني حاب ندير حاب نونجستريه. كيفاش نونجستريه؟ هاي لكم كنترول او معناتها رايت اوت يعني اكتب في لو فيشي. دونك ندير كنترول او يقول لي اسكو راك حاب تكتب لو كونتوني هذا في لو فيشي test.cc نقول وي صافي ندير اونطري سي بون. لو فيشي تاعي راه سوفغارد يعني يكتب لي هنا wrote 8 lines يعني كتب وي ليني هاد لي ليني هادو كتبهم. دونك نخرج من ليديتور باش ندير اكزيت لازم ندير كنترول اكس. دونك ندير كنترول اكس وهاني خرجت من ليديتور. نحب نفيريفي باللي لو فيشي تاعي راه تكريا نعاود ندير نانو test.cc هاول لكم لو كونتوني مسوفغاردي. دونك نعاود نخرج. دونك هذه لا تروازيام ايتاب كريينا لو فيشي ان فيشي دو تيست. دركا كيفاش نكومبيليو ونلونسيو هاد لو كود والله هاد لو فيشي test.cc. دونك باش نكومبيلي هاد لو كود نكتب g++ moins o. moins o ça veut dire la sortie تاع هاد لو فيشي يعني ولا لو ريزولتا تاع لا كومبيلاسيون راح يكون ان فيشي اسمه تيست. والفيشي اللي راني حاب نكومبيليه هو test.cc. داكور. دونك لو كومبيلاتور ومن بعد لوبسيون او معناتها اوتبوت. دونك الاوتبوت لا سورتي راح تكون تيست ان فيشي اكزيكوتابل اسمه تيست والفيشي اكومبيليه هو test.cc. ندير اونطري راح يخدم الكومبيلاتور وجينيري ان اكزيكوتابل اسمه تيست. باش نكونفيرمي باللي لو فيشي تيست راه تجينيرا ندير ls هاول لكم لو فيشي تيست اكزيكوتابل وكندير كلير. دوكا كيفاش نلونسي لو فيشي ليكزيكوتابل هذا تيست؟ باش نلونسيه ندير ./test. اذا كان تو فا بيان نورمالمون نشوف hello world. فوالا هاو كتب لي hello world. علاش ما رجعش للسطر هنايا باش يكتب لي هذه روت اتسيتيرا؟ ما رجعش للسطر باسكو انا في لا كوموند هذيك سي اوت في الانستركسيون سي اوت ما درتش روتور على ليني سيتو. لو كان نزيد روتور على ليني راح يرجع على ليني. ليسونسيال الميساج تاعي طافيشه hello world. داكور. دونك تو فا بيان. دونك انستالينا الكومبيلاتور تاعنا فيريفينا لا فيرسيون نتاعو وكرينا ان فيشي C++ كومبيليناه واكزيكوتيناه. دونك هنايا نكونوا لحقنا لا فان تاع لا فيديو هذه. على بروشين فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.